بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا الإنترنت واليوتيوب مليان بالكلام السبهللي، الكلام الخنفشاري. وفي واحد المعلقين عندي على الفيديو بيقول أو بتقول المريض السكري في الدول العربية ضاع بين الآراء المتناقضة. كلام صحيح. وبعض الإخوة أو الأخوات طلبوا أو سألوا كذا سؤال حول الفواكه. هل الفواكه يرفع السكري والسمنة؟ شو بالنسبة للتمور يا دكتور؟ هل أكل العنب يضر ويرفع الضغط؟ وواحدة الأخوات بتقول دكتور أنا صراحة أفرط في تناول التمر، فارتفع عندها السكر إلى 600 أول مرة، والآن راح أتابع إن شاء الله وراح أصلح الأمور، ولكن مشكلتي إنه وزني ما بينزل. شوفي الفيديو هذا بعدين تعرفي ليش وزنك ما راح ينزل. واحدة الأخوات برضو بتقول يا ريت تعمل لنا حلقة عن الفواكه الممنوعة والمسموحة كليا أو جزئيا بشكل عام. طيب، في هاي المحاضرة إن شاء الله راح نعرف كم وشو ناكل من الفواكه. 40 نوع إن شاء الله. وراح نعرف المؤشر الجلايسيمي ونسبة السكر والنشويات في 40 نوع فاكهة. وواحد مثلا بيطلع بيسألني يا فيلسوف زمانك وجهبذ عصرك، شو مراجعك؟ أولا، تعبت من البحث العلمي، يعني 8 أو 9 مواقع أقارن، هذا بقول لي نسبتها كذا، هذا بقول لي نسبتها كذا، بقارن وباخذ المعدل وارجع، وهذا يعني اخذ معي وقت طويل يعني. ومرجعي ايضا هو تجربتي الشخصيه مع كل نوع راح اذكره، كل الانواع راح اذكرها، راح اقول لك تجربتي الشخصيه معه. يا دكتور نتبع النصائح اللي حتقول لنا اياها، انا بقول لك لا تتبعش نصائحي ولا نصائح اي حدا ثاني، لا تتبع، انت حر. انت خذ المعلومات وفكر واستخدم عقلك وتجربتك الشخصيه وشوف شو اللي بينفع وشو اللي ما بينفع. طيب نسمع كلام مين؟ بقول لك ما تسمعش كلام حدا، انت حر. إياك ثم إياك ثم إياك، 3 إياكات. أن تتبع نصائح أي أحد عمياني ما بنفع، ما بصير. فلان قال كذا، فلان قال كذا. أنا في دكتور كنت أسمع له، طبيب كنت أسمع له وأتابعه، لغاية ما في يوم ذكر معلومة خطأ وأنا عارف إنها خطأ. ليه؟ والدتي الله يرحمها كنت أسألها يعني ليش لازم تطحن الثوم كثير؟ فقالت لي الفايدة فيه لازم ينطحن، الثوم ما بتاكل هيك. فهذا الطبيب قال الثوم تبلعه على الريق لانه يمتص في الامعاء ومش عارف من الكلام هذا. قلت والله غير اجرب. اخذت حبه ثوم، سن ثوم يعني، ما قشرته، نزل زي ما هو. ليه؟ الثوم مغلف بغلاف زي الغلاف هذا اللي بنغلف فيه المأكولات، البلاستيك هذا، لا حامضي بذوبه ولا قاعدي بذوبه ولا إشي. الثوم لازم يتقطع. فلما سمعت المعلومة الخطأ منه بطلت أتابعه ولا أسمع له، مع إني استفدت على يدي كثير يعني. بقول لك اسمع كلامك انت وبس، كلامك انت فقط. كون طبيب نفسك، اشتري لك جهاز فحص السكر زي هذا، خليه عندك وجرب. بسمع هاي من الدكتور علي القاسم، بسمع هاي من الدكتور فلان، بسمع كذا من الدكتور فلان. فاحنا بدنا نعمل ايش؟ فاليديشن، يعني نشوف هذا كلامه صحيح ولا مش صحيح. وزي ما عملت بالضبط انا لما سمعت كلام الاطباء لاول مره عن السكري من النوع الثاني، جربت بنفسي، بطلت اخذ ادويه وعملت نفسي حقل تجارب. في ناس في القنوات انا شفت واحده بيقول لك كل فاكهه براحتك وانت مطمن. ايوه، وبعدين الفاكهه ما بترفعش السكر، وانواع الفاكهه للي عنده سكر، وطبعا هتتفاجئوا. هي هيك بتحكي. البطيخ ده اول فاكهه مسموحه، خراب الديار، مشكلتنا مشكله ومصيبه. ثاني فاكهه يا جماعه وبرضه هتتفاجئوا اللي هي ايه؟ الاناناس. يا ويلي. وفي موقع جريدة عربية بلاش أذكر اسمها بقول لك صحن فواكه يوميا يبعد عنك خطر السكري أو يبعد خطر السكري. مشكلة. كلام سبهللي، كلام خنفشاري، كلام عن فريشي ملوش صحة بالمرة، بعيد. هل نحتاج الفواكه؟ يعني جسمنا بيحتاج الفواكه؟ بالتأكيد. اللي بقول لك الجسم ما بيحتاجش فواكه هذا ما بيعرفش شيء. لكن كمريض سكري بدك تدير بالك، وخاصة فترة العلاج لا يسمح لك إلا بالفواكه اللي راح أقول لك إياها، وإلا مش راح تشوف نتائج. طب ليش إحنا بنحتاج الفاكهة؟ ليش بنحتاجها؟ أولا، نعمة من نعم الله سبحانه وتعالى التي لا تحصى، يعني فوائد كثير وفيتامينات ومعادن. والقرآن الكريم ربنا سبحانه وتعالى ما ذكرها في القرآن الكريم بدون سبب، إلا لازم يكون في أسباب. ذكر النخيل، ذكر الأعناب، ذكر السدر، ذكر التين، ذكر الزيتون، في أسباب.
لذكر هاي الفواكه. طبعا هي بدون نقاش من افضل المغذيات ومضادات الاكسده الموجوده على وجه الارض على الاطلاق، هذا بدون جدال يعني. واذا ما زال الصوت واضح يا ريت تكتبوا لي واحد. تمام. لازم ندير بالنا من الفركتوز، مشكله هذا الفركتوز، السكر اللي موجود في الفاكهه هذا مشكله، مشكله لازم ندير بالنا منه. هل يرفع الفركتوز نسبه السكر في الدم؟ نعم، نعم يرفع نص. هسه السكر اللي بناكله اللي هو السكروز هذا، اللي هو سكر المائده يعني، نسبته 50% جلوكوز و50% فركتوز. بعد ما يحولوه ويصنعوه بيسووه كله سكر احادي عشان يسهل هضمه. فالجواب نعم، الفركتوز يرفع السكر في الدم. ليه؟ جسمنا، قلتها كذا مره في كذا محاضره، انه جسمنا ما بيستخدم الفركتوز، الخلايا ما بتاخذه ولا له اي استخدام. فهل جسمنا يستخدم الفركتوز؟ لا، وكمان لا، وكمان لا، وكمان لا. 5 لأات، يعني بالباكستاني هيك 5 لا، ولا بالهندي 5 لا، ما بيستخدمها جسمنا نهائي. لازم يمر على هذا المصنع اللي هو ايش؟ الكبد. الفركتوز بيدخل على الكبد، بيحوله لجلوكوز وبعدين الجسم بيستخدمه. طيب تمام. الان انت او انا بنعرف انه الكبد شغال 24 ساعه يحل مشاكلنا اللي في الجسم كلها. الكبد له وظائف كثيره جدا، واعتقد ذكرتها يعني كثيره جدا. هذا الخليه اللي هي الباص في جسم الانسان اللي عنده سكري، هذا هيك شكل الخليه. الانسان اللي عنده سكري هيك شكل الخليه. طبعا انا لابس النظاره اليوم عشان اشوف الشات، لانه الشات بيجي عندنا صغير كثير، فلازم البس نظاره القراءه هاي. فهاي الخليه اللي وراها هذول اللي فوق الباص واللي على جنب الباص، هذول السكر اللي سايح في الدم ومش قادر او مش راضيه الخليه تاخذه، الخليه ما بدهاش تقبله. هذا وضع مريض السكري هيك. طيب الان الكبد بيحاول يساعدنا وينسق هذا وينسق هذا، نيجي احنا شو بنساوي؟ ناكل ايش؟ فاكهه. طيب يعني احنا قاعدين بنعطي للكبد شغل اكثر. والمصيبه الكبرى اذا اخذناه عصير، قال ايش؟ عصير طبيعي، يعني نعصر البرتقاله او التفاحه او كذا وناخذ العصير بس، الميه بس، اللي هي عباره عن سكر خالص، فركتوز خالص. احنا بنعمل تسونامي على الكبد. ساعتها الكبد بيعصب خلص، ما هو شغال وكذا وإشي بيعصب، بيطلع الدخان من اذانه هيك الكبد وبحرد. بيقول لك خلص انت، انا قاعد بشتغل وتاعب حالي عشانك وانت قاعد تهلكني. طيب ماشي، ببطل يحول الفركتوز لسكر لجلوكوز، بيوقف، بيسوي شيء اسهل عليه اللي هو شو؟ يحوله لسمنه ودهون، اللي هو الفركتوز سكر الفاكهه، بصير يحوله لدهون. عشان هيك لازم ندير بالنا من الفركتوز، مشكله هذا. سؤالي، هل احنا بندير بالنا؟ اسال حالك، اسالي نفسك، بنحسب حساب شو بدنا ناكل او شو راح ناكل؟ طبعا لا. ليه؟ اغلب الناس هذا فطور، الحمص لازم يكون موجود، شويه كبه، شويه مش عارف ايش، شويه هيك، هذا فطور، فطرنا الساعه 8 مثلا او الساعه 7 حسب الواحد عمله، افطرنا. بعدين بعدها بساعتين بدنا إشي، بدنا كعكه، بدنا شويه شيبس، شويه مش عارف ايش، ما نصبر حالنا عشان الغداء. بنروح ساعه الغداء، هاي مقبلات بناكلها قبل الغداء واحنا بنستنى في الغداء، بنكون قاعدين بنستنى في الغداء، فايش؟ بناكل شويه مقبلات. وفي ناس بتشبع من المقبلات قبل ما يجي الغداء. بعدين بيجينا الغداء. والغداء انا ملاحظ في معظم الدول العربيه يعني اسماءه معروفه وسهله، يعني بقول لك باميه باللحمه، دجاج بالملوخيه او ملوخيه بالدجاج، شغله زي هيك. عندنا احنا في الاردن ما شاء الله اسماء بتخوف، كبسه، مقلوبه، منسف، مش عارف ايش، تشعشيل، اسماء غريبه وبتخوف يعني. هذا على الغداء. هذا طبعا بيكون ملازم مع الغداء، لازم نشرب بيبسي واحنا بناكل عشان يعني يسهل لنا عمليه المضغ وعمليه الاكل. هذا بعد الغداء. جيبوا لنا شويه فاكهه بالله هيك الواحد يستفيد منها بعد الغداء، ما شاء الله. وبعد الفواكه في شويه حلويات الواحد يحلي ثمه يعني هيك يعني، يتحلى. طيب تمام. وبعدين هاتوا لنا شويه عصير عشان نطر الجبله. وفي ناس بعد ما ياخذوا العصير هذا بعد الاكل وبعد الغداء وبعد الحلويات وبعد الفواكه، يا بنت سوي لنا كاسه شاي وحليها شويه بنعنع، حط عليها شويه سكر زياده. وفي مشكله ثانيه،
بتلاقي الواحد قاعد بيتغدى وبياكل غداء وماكل غداء مشكله اللي هو همبرجر والله بيعلم فيه وارز وكذا، وبتصل في البيت شو طابخه على العشاء، بيحكي مع زوجته شو طابخه على العشاء. اغلب الناس انا هيك بيكون قاعدين لسه بناكل، شو راح تطبخي لنا على العشاء. وهاي في السهره بنكون نتفرج على المسلسل على التلفزيون على إشي، وبنكون قاعدين في السهره الشيبس وما شيبس والبوب كورن. هذا خراب بيت. بينفع هيك؟ بينفع هيك؟ وبعد هيك اجي واسال سؤال: ليش جسمي هيك؟ ليش جسمي ما بينزل؟ ليش ما بخسر دهون؟ هذا مش كلام، مش كلام. شو ناكل؟ زي ما قلت لك انت حر، دور على شغلتين: المؤشر الجلايسيمي ونسبة السكر والنشويات في الفواكه او في اي اكل اخر. طبعا الانترنت كلها بتقول لك فوق ال70 مرتفع. انا بقول لك لا عمو، 65 وفوق مرتفع، 50 ل 65 ها متوسط. المؤشر الجلايسيمي شو معناه؟ يعني قديش بسرعه جسمك بيستهلك السكر اللي انت اكلته وبوديه للخلايا او للدم عشان يرتفع نسبه مستوى السكر في الدم. تحت ال 50 منخفض. الانترنت بيقول لك 70، انا بقول لك لا 65. الحمل الجلايسيمي قديش فيه نشويات وسكر في الاكل اللي بناكله. الانترنت كله بيقول لك فوق ال 20، انا بقول لك فوق ال 16. 10 ل 15 متوسط، وتحت العشرة المسموح لك خاصة أثناء فترة العلاج من الفواكه يكون تحت العشرة بناء على منظمة الصحة العالمية ومش عارف ايش. ويقول لك 50 غرام هذا أكثر شيء يدخل لجسمك طول النهار من السكر والنشا وغيره، لأنه النشا راح يتحول لسكر. أنا بقول لك كلام فارغ. 30 كثير. مش بس السكر تبع المائدة، هذا السكروز اللي هو سكر المائدة، جلوكوز السكر اللي موجود في المأكولات، فركتوز اللي موجود في الفواكه، لاكتوز اللي موجود في الحليب. مجموع كل السكر هذا ما لازم يتعدى بالنسبة إلي ورأيي الشخصي 30، لكن العالم كله بقول لك 50. طبعا إن شاء الله راح أقول لك شو تاكل فاكهة بالضبط، لكن تنساش باقي النشويات. يعني هذا السكر محسوب السكر، في نشويات ثانية راح تتحول لسكر موجودة تقريبا في كل أنواع الأكل. شو ناكل؟ أنت حر، راح أعطيك قديش في سكر في كل 100 غرام من أنواع الفاكهة اللي راح أذكرها، كم في سكر، قديش المؤشر الجلايسيمي. وأنا بتكلم هون عن الفاكهة الطازة مش العصير، مش العصير. العصير اضرب في 10. بس أنا بقول لك الفواكه اللي راح اذكر لك اياها، انت كون طبيب نفسك وقارن. واذا بيجي الشغله قدامي بقول لك هذا ممنوع معناته ممنوع، ما تناقشني ولا بدي هيك وانا هيك وبنت خالتي حصلها كذا وابن عمي عمل وصاحبي مش عارف ايش. ما بديش. كون طبيب نفسك وبتسمعش كلامي، خذ المعلومات الصحيحه عن المؤشر الجلايسيمي وعن الحمل الجلايسيمي اللي هو السكر والنشويات. وعلى فكره في بقول لك الحمل الجلايسيمي او الحمل اللي هو اللود هذا بيحسبوا بس النشا. يعني بقول لك اضرب عشان تطلع الحمل الجلايسيمي، اضرب المؤشر الجلايسيمي كميه النشا وقسم على 100. كلام فارغ. هذا النشا وحده. طب والسكر اللي موجود فيها، الطعم الحلو اللي موجود في الفاكهه هذا مش سكر؟ بدك تحسب الاثنين، نسبه سكر ونسبه نشويات وتجمعهم. هيك بصير بعرف انه هذا اللود تبعه كذا، وهيك بستفيد وما بستفيد. خلينا نشوف. طبعا هاي الفاكهه عندي ها، بس اذا اكلت هاي مثلا هذه التين، اذا اكلت حبه التين هاي، هذا تين اخضر بس عشان في وراي شاشه خضراء، حبه التين او حبتين تين زي هيك سلامتك وتعيش. مش راح اكل شيء ثاني. اذا باكل هاي مثلا وراح اشرح لك عنها انجاصه هاي، هذا يكفي، هذا في اليوم خلاص انتهى. مش اجيب طبق زي هيك واقول بدي اخس، هذا بعد الغداء. هذا كلام ما بمشيش، خاصه مع المريض اللي بده يتعالج ويخفف المشكله. وارجو انك تشارك هذا الفيديو يعني مع كل شخص بهمك امره، اللي عنده مثلا سكر، اللي عنده ضغط الدم، اللي عنده او عندها سمنه، خليه يسمع. وهذا مرجع في الفاكهه. وروح دور وكون طبيب نفسك وتاكد. ابدا اول شيء بالتمر. هل التمر مسموح لمريض السكري ولا لا؟ خلينا نشوف. المؤشر الجلايسيمي تحت ال50، 42، يعني بيرفع السكر في الدم ببطء. طب ناكل منه؟ لا. ليه؟ لانه خاصه فتره العلاج، خاصه فتره العلاج
لانه كل 100 جرام فيها 50 جرام سكر و39 جرام كربوهيدرات. خلينا نحسب السكر لحاله. هذا ال 100 جرام 10 معالق سكر من سكر المائده. اهلا وسهلا. وهذا راح يكون هلاك على الكبد. بدك تاكل من السنه بعد ما تنزل السكر عندك، هي تكون حبه. البطيخ، اللي بيقول لك البطيخ الجلايسيميك اندكس او المؤشر الجلايسيمي تبعه منخفض، مين قال هيك؟ 87، هذا محرم طول فتره العلاج لغايه ما تقيس السكر عندك وتلاقيه تحت السته او ستة ونص او كذا، يكون نزل من 10 12 15 قد ما يكون، ويكون نزل ساعتها بتاكل بس 100 جرام. واحنا العرب ما بناكل 100 جرام، احنا بناكل نص بطيخه. كل 100 جرام فيها 14 جرام سكر و10 جرام كربوهيدرات، المجموع 25. ممنوع 5 معالق سكر هذا في ال 100 جرام، ممنوع منعا باتا. بطيخ نبعد عنه. الاناناس صحيح هو حوالي ال 50 في المتوسط اللي هو المؤشر الجلايسيمي، لكن ال 100 جرام فيهم 23 جرام سكر، مثل البطيخ، ممنوع ما بدنا اياه. المانجا صحيح حوالي ال 50 بس فيها 50 جرام كربوهيدرات ونشا، 24 جرام سكر. قطر، ما انت بتاكل المانجا وبتشوف قديش حلوه. النشويات لحال والسكر لحال، لما تاكلها مثلا بتحس بالطعم، ما بتحس بطعم الحلاوه، ما هي زي السكر، ممنوع خاصه فتره العلاج. انا كنت اكل منه كثير. هذا البوملي، اسمه البوملي، زي البرتقال كبير هيك، يعني كنت اكل منه حز او حزين، يعني من اللي داخل هذا حز او اثنين، وفي شويه مراره لازم ناكلها مع القشره عشان نخفف هذا. بس هذا الجلايسيميك اندكس تبعه، المؤشر الجلايسيمي عالي جدا، 78 زيه زي الخبز، وفي 17 جرام يعني مجموع نشويات وسكر 17 جرام، فهذا بدنا نبعد عنه او نخفف منه بعد ما نرجع لمستوانا في السكر اليومي ونسى التراكمي. وفي ناس بيسالني طيب التراكمي راح ينزل؟ اكيد راح ينزل اذا انت قاعد بتحافظ على المستوى تبعك كل يوم 6 7 6 ونص، التراكمي راح ينزل تلقائيا وما راح تتعب، يعني راح تتفاجئ، راح ينزل التراكمي. القرع، هذا القرع 75 مرتفع جدا، ممنوع، وفي 9 جرام سكر و13 جرام نشويه، اجمعهم على بعض بيصيروا كم؟ 22. ممنوع ممنوع ممنوع. قرايبه مسموح، قرايب القرع. طب مين قرايب القرع؟ بنوصلهم بعد شوي، هذول مسموحات قرايبه وراح تتفاجئوا ان شاء الله. هذا ممنوع طبعا. انا حطيت هذه الموزه جنبي هون عشان اقول لك انك ممكن تاكله بعد ما تنزل السكر لوضعه الطبيعي، بس اذا اكلت موزه في اليوم تعمل حساب انه دخل لجسمك 38 جرام سكر، اللي هم عفوا 36 13 و23. لازم تعمل حساب انه هذا دخل لجسمك، فتعمل الصيام وتصوم وكذا وتحسب حسابك، يعني ما يدخلش في جسمك اكثر من 50. هذا طبعا ممنوع ممنوع ممنوع. 35 جرام سكر في كل 100 جرام، احنا بنحكي على كل 100 جرام، ممنوع ممنوع ممنوع. البرتقال بقول لك ايش؟ المؤشر الجليسيمي 50، طب ما في 23 جرام من السكر والنشويات مع بعض، 23 جرام 4 معالق سكر هذا في ال 100 جرام. بس اذا خسيت وكذا ونزل السكر عندك وصار وضعه تمام، ما في مانع تاكل لك نص برتقانه عشان طعم ثمك، او عشان انك بدك تتذوق او كذا. الخوخ صحيح المؤشر الجلايسيمي منخفض، لكن في برضه 20 جرام سكر. التفاح 19 جرام سكر و16 جرام كربوهيدرات، مؤشر الجلايسيمي منخفض، لكن اكله؟ لا، انا قاعد بتعالج من السكري، ممنوع. قلت في فيديوهات كثيره، اجى على بالي باكل ربع تفاحه عشان طعم اللي هو التفاح الاحمر هذا او الاصفر هذول ممنوع. الاخضر بيمشي الحال، بس كل لك ربع تفاحه اثناء فتره العلاج. واثناء فتره العلاج راح اقول لك شو الفواكه اللي مسموح لك، كثير كثير فواكه وفيها فيتامينات ومعادن اللي بيحتاجها جسمك واللي ممكن تاكلها. الكاكا ممنوعه. ليش؟ هي صحيح في المؤشر الجلايسيمي اللي مقبول، لكن احسب 43 34 و13 47 سكر ونشويات، ممنوع. الرمان صحيح مؤشر جلايسيمي منخفض، لكن المجموع 34 جرام سكر ونشويات. الكيوي
صحيح المؤشر 50 في السليم يعني، لكن 25 جرام سكر. طالما اني قاعد بتعالج وبدي انزل السكر لمستوى الطبيعي، ممنوع. ممنوع. لما ترجع زي ما قلت بتصير تاكل، وراح اقول لك كيف. بابايا 60 مقبوله، لكن فيها 28 جرام كربوهيدرات وسكر، ممنوع. الشمام اقل واحد يعني اقل بلا منهم، وهذا من عيله القرع يعني، اخف بلا منهم، لانه كل 100 جرام فيها بس 8 جرام سكر و8 جرام كربوهيدرات. يعني لو اكلت لك هيك لقمتين من طعم عشان طعم يعني، وعشان يعني ما تحرم نفسك منه، كل لك قطعه صغيره وخلاص. ما تسوي زي اللي بيقعدوا او اللي حكينا عنهم في بدايه المحاضره، انه بعد الاكل بياكل صحن فواكه مليان. السفرجل على فكره ما بدري شو اسماءه او اسماء بعض الفاكهه في الوطن العربي في كل الدول، عشان هيك انا بحط الصور. وراح اذكركم شويه فواكه ممكن ما بتعرفوها انتم، هاي مشهوره جدا في اسيا او شرق اسيا، جنوب شرق اسيا. هذا منخفض، بس في المجموع 13 غرام في كل 100 جرام، 13 جرام سكر و14 جرام كربوهيدرات. هذا اسمه الدراجون فروت، اللي هو فاكهة التنين، فاكهة مشهورة جدا في جنوب شرق آسيا وخاصة عند الصينيين. هاي 48 منخفض، لكن المجموع سكر ونشويات 25 ممنوع. اللايتشي حلوة كثير، هاي 50 مسموحة بعد ما تنزل السكر، بس بقول لك قديش تاكل منه، مش اكثر من 50 او 60 جرام في اليوم. ولما ناكل فاكهه واحده. هاي كلها فاكهه من جنوب شرق اسيا. هذا اسمه اللونجان او عين القط بسموه. المؤشر الجلايسيمي لهذه الفاكهه 77، عالي جدا، هذا ممنوع منعا باتا. وفي 20 جرام سكر كل 100 جرام، 20 جرام سكر و18 جرام نشويه. مانجوستين، هذه المانجوستين اللي هي شجره الكوشوكه اللي بيحطوها عندنا للزينه في الاردن خاصه، انا ما شفتهاش بنحط داخل البيت هاي، بس في جنوب شرق اسيا بتكبر وتنمو هاي الثمر تبعها. هذا طبعا ممنوع يدخل الفنادق. ليه؟ لانه وين ما بيروح بكون متواجد النمل، هذا بيجي من اخر الدنيا. 28 جرام سكر، 35 جرام كربوهيدرات. المؤشر الجلايسيمي تبعه مقبول، لكن السكر اللي فيه عباره عن مشكله كبرى. هذا اسمه الرمبوتان، معناها الكلمه هذه كلمه ماليزيه. رمبوتان او اندونيسيه. رمبوتان يعني ابو شعر. 59 المؤشر الجلايسيمي، 9 سكر و21 غرام كربوهيدرات، المجموع 30 ممنوع. هذا الدوريان رائحته قويه وغير مسموح به في كل الفنادق، ممنوع ممنوع ممنوع. ليه؟ عشان رائحته وعالي جدا بالكربوهيدرات، وبنحكي عن 100 جرام، الشخص اللي بيشتري علبه او باخذ الحبه كامله هذه لما ياكلوها. وبرضه الجلايسيميك اندكس اللي هو المؤشر الجلايسيمي مرتفع، وفي 20 جرام سكر و28 جرام كربوهيدرات لكل 100 جرام. جاك فروت، ما بدري اسم هذا هيك اسمه جاك فروت. برضه هذه الفاكهه فاكهه اسيويه، لكن ممنوعه برضه، حتى لو كانت في المؤشر الجلايسيمي المسموح او المتوسط، لكن فيها 19 جرام سكر و38 جرام كربوهيدرات لكل 100 جرام. يعني انا بدي مصايب وبلاوي لبدني ولجسمي. طيب شو الفواكه المسموحه؟ فرحنا، يلا فرحنا فرحنا فرحنا. اهم شيء قلنا الالتزام ونلتزم. الفواكه المسموحه اثناء فتره العلاج، يعني بدك تنزل السكر من الرقم اللي موجود عندك الان، بدك تنزل السكر. طبعا شرحت شو الفرق بالقراءات في فيديو، ان شاء الله بنحط لكم الرابط لما ننزل الفيديو على اليوتيوب. الفواكه المسموحه شوفوا عاد، اولها الافوكادو، شوفوا قديش فيها سكر وقديش فيها نشا كل 100 جرام. شوفوا انتوا احكموا. هاي فيها غرام كل 100 جرام، يعني الحبه فيها غرامين، الحبه ب 200 جرام فيها غرامين، والحبه او 4 غرامات كربوهيدرات. تتاكل ولا ما تتاكل؟ تتاكل، تتاكل ونص. هذا شرحت او ذكرته في محاضره سابقه، اللي هو الكومكوات او البرتقال الياباني. الحبه الواحده، نحكي عن الحبه، فيها 7، المؤشر الجلايسيمي تبعها 7، يعني بدها يعني بترفعش السكر نهائي. والسكر اللي فيها غرامين في الحبه، ثلاث غرامات. طبعا هذا موسمي بيجي بالشتاء عندنا هون. 3 غرامات كربون. ناكله ولا ما ناكله؟ ناكله. كنت اكل 3 4 5 حبات،
بس مره واحده خلاص انتهى يوم خلاص، ومرات اكثر، بس ادير بالي ما اكلش اي فاكهه ثانيه. هاي البندوره. ها، البندوره مش خضره؟ لا حبيبي، البندوره مش خضره، لا هي وقرايب، وهي لها قرايب كمان، مش خضره برضه. تعامل على انها خضره او هيك فهمنا وعرفنا، لكن هي مش خضره، هي فاكهه. ال 100 غرام بندوره فيها 3 غرام سكر و4 غرامات كربوهيدرات. تتاكل ولا ما تتاكل؟ ناكلها، وبدك تشعر بحلاوتها كلها مع شويه ملح. يعني يكون الملح جنبك، الملح الاحمر، يعني هيك غزها هيك بالملح شويه وكلها، بتشوف حلاوه البندوره. وهي عباره عن فاكهه يعني. قرايبها، طب شو قرايبها؟ طبعا مفاجاه، ممكن مفاجاه للبعض، ممكن مش مفاجاه، لكن مفاجاه للاغلبيه على ما اعتقد. مين قرايب البندوره اللي تعتبر خضره؟ الناس بتسميها خضره ولكنها فاكهه. الفلفل الحلو اللي هو الفلفل الرومي الاخضر او الاصفر او الاحمر، هذا فاكهه. الخيار فاكهه، الباذنجان فاكهه، الكوسه اللي هي الصفراء اللي حشيها اللي بنحشيها فاكهه، الكوسه الخضراء الزكيني يعني الخضراء الغامقه هاي برضه فاكهه، مسموح لنا ناكلها كلها. عمي بياكل البتنجان ني، المهم ما تاكلش القمع اللي هي الغطا هذا اللي فوق الحبه، هاي ما تاكله. لكن البتنجان قشره اللي جواه كله زي السكر، ما هو من جواه وحلو ومسموح، وما بتعداش الثلاثه او الاربعه، اللي هو الباذنجان. الجوافه، هاي هاي الجوافه هسه موسمها عندي. الجوافه المؤشر الجلايسيمي تبعها 12، لا شيء، وفيها 5 غرام سكر و5 غرام كربوهيدرات، يعني 10، مسموحه. الليمون المؤشر الجلايسيمي عنده 20، وفيه سكر 4، وفي كربوهيدرات 6 غرامات. ناكل ليمون؟ والليمون ممكن تعصره، ممكن تاخذ عصيره على ميه، الفاكهه الوحيده اللي عصيرها ما راح يضر زي باقي الفواكه. كريز اللي بالانجليزي اسمه تشيري، كرز احمر، هذا كل 100 غرام المؤشر الجلايسيمي تبعهم 20، والسكر اللي فيهم 8. يعني لو كلت 5 حبات 6 حبات ما في مشكله، هذا مسموح لك اثناء فتره العلاج، مسموح. الفراوله، الكرز الازرق، التوتيات كلها تتراوح الاندكس تبعها. طيب لما ناخذ شويه فراوله، هي بتراوح السكر فيها من 3 ل 6، والنشا من 5 ل 11. اكثر واحد في النشا مرتفع اللي هو الكرز الازرق، هذا اللي ما بين الفراوله والثاني، هذا نخفف منه، لكن الفراوله مسموح. والفراوله انا كيف بعملها؟ انا بسوي خلطه ليمون وفراوله، هيها امامكم، وطبعا راح اعمل لكم فيديو عنها، خلطه بسيطه وسهله، راح اصور لكم اياها على السريع. وهاي تقريبا كل يوم، طول ما في فراوله وانا بعملها، ما فيش فراوله بحط دراق، بحط شغله ثانيه من المسموحه. نشوف شو اللي بعده. الصوت ما زال واضح؟ اعطوني اشاره، اكتبوا لي واحد لو سمحتوا. حياك الله اخي معين، اهلا وسهلا. طيب الجريب فروت 25 المؤشر الجلايسيمي، السكر اللي فيه 6، هذا للحب لل 100 غرام. ناكل ربع حبه، ناكل نص حبه اثناء العلاج. التين الشوكي او الصبر زي ما بيسموه عندنا، مؤشر الجلايسيمي 35، مسموح لنا ناكله، مسموح. فيه 3 غرام سكر و10 غرام كربوهيدرات لكل 100 غرام، كلك حبه ما راح تسوي لك شيء، بس مش ناكل نص بوكسه او نص صندوق، ما بنفع. المشمش مؤشر جلايسيمي لل 100 غرام 3 حبات، يعني اذا كانت الحبه كبيره بيكونوا حبتين، كلك حبه مشمش اثناء العلاج. بعد العلاج كل لغايه 100 غرام ما في مشكله، بعد ما ينزل مستوى السكر وتصير طبيعي وتمام وتشعر بتحسن ما في مشكله. الانجاص الكمثرى، هذا هو سليم، سليم، مسموح، مسموح، بس ندير بالنا ليه؟ لأن السكر اللي فيه 10 و15 بيطلع مجموع 25. ندير بالنا، نصها ماشي الحال أثناء فترة العلاج، نصها ماشي الحال. وندير بالنا إنه مجموع السكر اللي لازم يدخل لجسمك كله، بالنسبة لي 30، رأيي المتواضع، وبالنسبة لما بيقولوا كل الناس وكل المنظمات الصحية العالمية 50 غرام، أنا بقول 30 غرام. التفاح الأخضر فيه 9 غرامات سكر و18 غرام كربوهيدرات، عالي. نص هذا في ال 100 غرام، 50 غرام اللي هي ربع تفاحه، ماشي الحال عشان طعم الثوم وعشان شويه الفيتامينات والالياف اللي موجوده فيه اثناء فتره العلاج.
الخوخ الازرق بحبه كثير هذا انا، لكن موسمي هذا، نادر ما نلاقيه. 40 في كل 100 غرام. الحبه يعني الحبه هيك اصغر من البيضه شوي، يعني ال 100 غرام بيطلعوا 3 حبات، ناكل حبه منه اثناء فتره العلاج، لانه بيطلع فيها 3 غرام الحبه الواحده، 3 غرامات سكر و4 غرامات او 3 غرامات نشا، ما يعني ما راح تاثر، والحمل الجليسيمي المؤشر الجليسيمي تبعه منخفض، فما راح يرفع السكر بسرعه. الجوز الهند مسموح 5 غرام هذا كل 100 غرام. اللب احنا بنحكي عن اللب، 25 5 غرامات سكر و6 غرامات نشويات لل 100 غرام، كل 50 غرام اللي هي نصف الكميه المذكوره. الدراق، الدراق نسبه السكر فيه 13 والكربوهيدرات 15، ندير بالنا لكل 100 غرام. مرات الحبه بتكون 100 غرام اذا كان كبير، اذا كانت صغيره بتكون 50 غرام. يعني اعمل المعادله او اعملي المعادله وانت طبيب نفسك. التين، هذا هو التين، ورجيتكم اياه قبل شوي. التين هذا بيرفع السكر ببطء 60 يعني، بس يعني ما بين المقبول. بس هاي شو فيها 16 غرام، مش هاي ال 100 غرام 16 غرام سكر و8 غرام كربوهيدرات. طيب انا بنصحك تاكل حبه تين واحده لو يومي، ليه 5 غرام 3 غرام. هاي تجربتي مع الفواكه اللي 40 نوع ذكرتها، هاي تجربتي. طبعا جسمي وجسمك بيختلف، حالتي وحالتك تختلف، لذلك بقول لك جرب كل فاكهه اللي ذكرتها، هاي موجوده متوفره كلها، بس شو، حاول تاخذ اللي مؤشرها متوسط، مؤشر الجلايسيمي متوسط، والحمل الجلايسيمي اللي هو السكر والنشويات متوسط. طبعا اللي تحت المسموح اللي قلت لك اياه هذا كله تحت العشرة ما في مشكله. بعد ما تاكل افحص السكر، وذكرت لك بالفيديو اللي قبل هيك، وذكرت برضه المره هاي لازم تشتري جهاز لفحص السكر. كل ولا ترد لا علي ولا على غيري، كل فاكهه وافحص شوفها راح ترفع السكر وبعد كم مده. يعني لما تاكل احنا بنقول نستنى ساعتين وبعدين نفحص، طيب كلها وبعد ساعتين افحص شوف رفعت السكر عندك، اختلفت القراءه ولا لا، هل هذه الفاكهه بتناسبني ما بتناسبني، وهلم جرى. بس مش تاكل هاي الكميه وتقول لي السكر بعده مرتفع ما نزلش. احنا بنقول 100 غرام من فاكهه واحده عشان نفسك وما تحرم حالك. يعني قسم الاسبوع حسب الفواكه الموسميه اللي موجوده عندك، شو اللي موجود في السوق اشتري منه وكل. مانجا ممنوع، بطيخ ممنوع، اناناس ممنوع، كل شيء حمله الجليسيمي ومؤشره الجليسيمي عالي ممنوع، لا تقربه خاصه اثناء فتره العلاج. ولا تقول لي باكل هاي الكميه وليش وزني ما بنزل، ما بنفع. بدنا نلتزم عشان نتحسن ونصلح وضع. كون طبيب نفسك او كوني طبيبة نفسك، وما تنتبهوش لكل واحد بيحكي في اليوتيوب، صارت كلها خبراء وكلها مش عارف ايش. واحدة هذيك النهار شفت لها فيديو قال كيف تقضي على السكري تماما باستخدام الخيار. وشو تسوي به؟ جابت الخيار قال بتقطعيه كده وتحطيه في الخلاط وتضيفي عليه ميه، بس خيار وميه، وبتقضي على السكري وكلي زي ما بدك. هذا تخبيص، هذا تخبيص لا هو علمي ولا كلام صحيح، وحرام عليهم الناس يعني يعملوا هاي الامور. اشكركم على الحضور جميعا، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من هاي المحاضره. واللي بيتفرجوا في اليوتيوب يا ريت تشاركوها للناس لتعم الفائده ولكم الاجر ان شاء الله. بارك الله فيكم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.